السلام عليكم الطلبة، تبارك الله عليكم. المهم جينا نكملوا الحصة ديالنا ديال لوبتيك كونديلاتوار في لي ريفراكسيون دي زوند الكترومغناطيسيك اللي كنا واقفين فيها. داكشي درناه في الاول. المهم بقى لنا غير هاد البارتي اللي خصنا نزيدوها اولا، اللي هي ريفليكسيون et réfraction des ondes électromagnétiques. فوالا. كنا في الجروب ديال الواتساب كنا شرنا لي كومبوزون، لي 4 كومبوزون اللي كنعرفوهم، لي 4 كومبوزون اللي كنا عرفناهم. لو شون الكتريك ياك، لانديكسيون الكتريك ولا الديبلاسمون الكتريك، كاين لو شون مانيتيك و لانديكسيون مانيتيك. متفقين معايا؟ حنا كما كنعرفوا لي غولاسيون اللي كيربطوا لنا هاد الربعه، كاين لو شون الكتريك، لانديكسيون الكتريك باش تجيو مزيانين، هادو لانديكسيون الكتريك وهذا لانديكسيون مانيتيك. متفقين معايا؟ لانديكسيون الكتريك كتساوي لي إبسيلون في لو شون الكتريك، و لانديكسيون مانيتيك كتساوي لي ني في لو شون مانيتيك. متفقين معايا؟ لا بيرميابيليتي مانيتيك. وعندي غولاسيون اللي كتربط لي لو شون الكتريك و لو شون مانيتيك. لو شون الكتريك كيساوي لنا زد اللي هي لامبيدونس اللي كتميز لي شاك ميليو دو بروباغاسيون ديال لي زوند الكترومغناطيسيك، و مضروب في اش اللي هو لو شون مانيتيك. افيك هاد زد هي لامبيدونس، زد هي لامبيدونس معرفتش واش الاستاذ دارها لكم ولا ما دارها لكمش. لامبيدونس كارactéristique du milieu de propagation. هاد الزيت شحال كتساوي؟ الزيت كتساوي راسين دو ني سير إبسيلون. كنا في لو فيد غادي تسيني ني زيرو سير إبسيلون زيرو. مثلا في لو فيد ديرها هنا، في لو فيد عندي زيت زيرو كالا راسين دو ني زيرو سير إبسيلون زيرو. متفقين معايا؟ فوالا. هادشي كنا شايفينو في الجروب واتساب. دابا غير نزيدو نكملو عليه. كنا عارفين بلي ان مثلا الا كانوا عندي دو ميليو. متفقين معايا؟ نرسمهم هنايا. كانوا عندي دو ميليو، هادي لا سيرفاس دو سيباراسيون اللي كتسيباري لي هاد لو دو ميليو. هذا ميليو 1، هذا ميليو 2. عندي واحد لوندرا جايه منا في واحد البلون اللي كنسميوه البلون دانسيدونس. هذا هو البلون ديالي اللي راه جايه فيه، كنسميوه البلون دانسيدونس. متفقين معايا؟ دونك هذا بلون دانسيدونس، وهذا هو فينا هو لا سيرفاس دو سيباراسيون. لا سيرفاس دو سيباراسيون بحيث هذا هو فينا كيجي وديك واحد اللاكس زد. دونك الا كان هذا اللاكس زد، دونك هذا لاكس اكس، وهذا اللي راه ماشي في هاد لو سونس هو اللاكس إيكغيك. دونك بالنسبة لينا حنايا لا سيرفاس دو سيباراسيون في هاد لو كا دو سيباراسيون شحال كتساوي؟ شكون هي بعدا؟ هي او اكس إيكغيك. متفقين معايا؟ لا سيرفاس دو سيباراسيون هي
هذا هو فينا اللي جايه معاه لوند، هذه لوند راها جايه فيه. هو فينا ما عنديش ستيلو احمر باش غادي نقدر نزوق لكم ونبين لكم الصوالح، ولكن يبان لي راه كلشي واضح. هذا البلون ها هو فينا اللي راه جايه فيه لوند، كنسميوه بلون دانسيدونس. بلون دانسيدونس، بلون دانسيدونس. هاد البوان تاع لانترسيكسيون ما بين البلون دانسيدونس و لا سيرفاس دو سيباراسيون، هنا كنطبقوا ديك لا غولاسيون دو كونتينيتي. هنايا نطبقوا الغولاسيون دو كونتينيتي، غولاسيون دو كونتينيتي. واش يدوز لو شون الكتريك ولا ما يدوزش، يعني واش كاين شي كونتينيتي ما بين لو شون اللي كاين في الميليو 1 و لو شون اللي كاين في الميليو 2. هذا الميليو 2 ياك متفقين معايا، هذا الميليو 1. هذا الميليو 1 عنده ان 1 ديالو لانديس دو ريفراكسيون، عنده ايبسيلون 1، عنده ني 1، وهذا عاود عنده ني 2، عنده ايبسيلون 2، وعنده ني 2. دونك عندي لو شون انسيدون هو هذا، هو فين هو جاي هابط لا سيرفاس دو سيباراسيون، يعني شكون هو هاد لا ديريكسيون ديال من لا ديريكسيون دو بروباغاسيون، يعني هادي فين نكتبها هنايا، هنا كاي. غادي واحد البارتيه غادي تغيفليشا، واحد البارتيه غادي تغيفليشا. غادي نولي نوضح الشكل معليش غير باش نفهمو. هادي كا غيفليشي، وواحد لابارتي غادي دوز اللي كنسميوها لابارتي ترونسميز. هاد لابارتي ترونسميز يا اما غادي تغيفليشا و افيك لا ديمينياسيون دو لونغل انسيدونس، يعني ديك لونغل انسيدونس كتصغار، او لا كدوز و افيك هاد لونغل دانسيدونس كتزيد تكبر. يا اما غادي يترونسمي يدوز في هاد لو سونس بحال هاك بحالها، يا اما غادي يدوز في هاد لو سونس اللي داير بحالها، يعني هاد لونغل تصغار ولا لونغل تكبر. وهذا لما نراجع لي زانديس دو دو ميليو، يعني لانديس دو ريفراكسيون 1 و لانديس دو ريفراكسيون 2. علاش؟ لان هاد لونغل ها هي فينا اللي سميناها اي 1 وهذه اي 1 بريم لي لوا دو ديكارت، وهذه نسميوها اي 2. دونك سمو عندي ان 1 سينيس اي 1 كتساوي ان 2 سينيس اي 2، يعني ان 1 سينيس اي 1 كتساوي ان 2 سينيس اي 2، وعندي اي 1 كتساوي اي 1 بريم، عندي اي 1 كتساوي اي 1 بريم. دونك إلا كانت عندي سي ان 1 supérieur à n2، إلا كانت ان 1 supérieur à n2 افيك أنا هنايا من هاد لي غولاسيون، هي في هادي الغولاسيون شنو غادي تعطيني؟ تعطيني n 1 sur n2، ها هي نقسم هنا على n2، يعني نقسم هنا على n2 وهنا n2 تمشي، ونقسم هنا على سينيس اي 1 وهنا على سينيس اي 1، تبقى لي هي سينيس اي 2 sur سينيس اي 1. دونك إلا كانت n1 supérieur à n2 هادي شنو تعطيني؟ تعطيني بلي أن e2 supérieur à e1، يعني لانفيرس n1 supérieur à n2 e2 تكون supérieur à e1، يعني غادي منين يدوز في هاد لا ديريكسيون، يعني لونغل اللي غادي يعني لونغل دو ترانسميسيون غادي تكبر. مي سي n2 supérieur à n1 غادي يولي عندي لانفيرس e1 supérieur à I2، يعني I1 supérieur à I2، يعني هاد الI2 خصها تصغر، يعني هادي اللي كانت هنايا هذا غادي يدوز في هاد لو سونس ها هو فيه. دونك هادي عندها علاقة بلانديس دو ريفراكسيون. دونك إلا مشينا كما قلنا لا غولاسيون دو كونتينيتي، جاي واحد دابا الكومبوزون ديال لو شون إلكتريك ولا لو شون مانيتيك، مثلا لو شون إلكتريك توتال، لو شون إلكتريك توتال اللي كاين هنايا، لو شون إلكتريك توتال او شنو كيساوي؟ كيساوي لي
او اكس او اي او زد. متفقين معايا؟ و اش شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي اش اكس اش اي اش زد. و دي شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي دي اكس دي اي دي زد. متفقين معايا؟ بقات لي وحده نزيدها هنايا اللي هي بي، هي بي اكس بي اي بي زد. مي هاد الاو اكس او اي او زد كيفاش راهم دايرين مع لا سيرفاس دو سيباراسيون؟ يعني هو بارابور لا سيرفاس دو سيباراسيون هاد لو شو الكتريك شنو كيساوي لي؟ كيساوي لي او طونجونسيال على لا سيرفاس دو سيباراسيون بليس او نورمال على لا سيرفاس دو سيباراسيون. عاود هاد الاش كيساوي لي او اش طونجونسيال بليس اش نورمال على لا سيرفاس دو سيباراسيون. وعاود هنايا شنو كيساوي لي دي طونجونسيال بليس دي نورمال على لا سيرفاس دو سيباراسيون. وهنايا بي شحال كيساوي لي؟ بي طونجونسيال بليس بي نورمال. هادي على لا سيرفاس دو سيباراسيون. فوالا دونك كما بينا في الالكترومغنيتيك لا غولاسيون دو باساج عارفينها كتخرج ما بين في دو ميليو ديليكتريك. غادي نعتبروا باللي حتى هنا هاد اللي حنا خدامين بهم هاد دو ميليو اللي حنا خدامين بهم نعتبروهم دو ميليو ديليكتريك. وإلا كانوا دو ميليو ديليكتريك ماشي مانيتيك غادي نلقاو بلي ان دو ميليو ديليكتريك يعني اسمو غادي نستنتجو بلي ان إبسيلون ني 1 إيكال ني 2. إلا كانوا دو ميليو ديليكتريك واخا دو ميليو ديليكتريك ديفيرونت كتكون عندهم لا بيرميابيليتي مانيتيك كونستانت واللي هي ني 2 إيكال ني 1 إيكال ني 0 اللي كنعرفوها. علاش؟ لأن قلت لكم في الفيديوهات اللي فاتوا قلت لكم ني 1 شكون اللي كيأثر فيها الميليو مانيتيك ماشي ميليو ديليكتريك. دونك هنايا تبقى لي ني 0 مي إبسيلون هي اللي كتعلق لي بالميليو ديليكتريك. يعني ديليكتريك 1 ديفيرونت ديليكتريك 2 دونك إبسيلون 1 ديفيرونت إبسيلون 2. دونك إلا جينا لا relation de passage ou là de continuité entre les deux milieux. Entre les deux milieux diélectriques la matérielle. هاد الحالة شنو غادي نلقاو؟ دونك غادي نلقاو نشيرو لواحد القضية. كنا كاينين عندي دو شون ياك متفقين معايا؟ دو شون اللي كنعرفوهم كاين إلكتريك وكاين مانيتيك. متفقين معايا؟ وعندي دو انديكسيون شكون هما هاد دو انديكسيون؟ كذلك عاود كاين ديليكتريك إلكتريك اللي هي ديبلاسمون إلكتريك وكاين انديكسيون مانيتيك اللي هي بي. دونك هادو كيمشيو عندهم نفس كومبورطمون وعاود هادو عندهم نفس كومبورطمون. يعني ملي كنجيو نطبقوا لا كونتينيتي ديال لو شون مانيتيك و لو شون إلكتريك شنو كنلقاو بالنسبه نمشيو لانديكسيون. نبداو بالانديكسيون حنا بادين بلي شون. نبداو بلي شون. كنلقاو بلي ان اش طونجونسيال ديال ميليو 1. شوف هنايا راحنا سير باش راحنا سير لا سيرفاس
la surface de séparation. راني قلت لكم فين كنطبقوا لا relation de passage. La relation de passage ها فين كتطبق هنا sur la surface de séparation. يعني h tangentiel ديال الميليو 1 كتساوي h tangentiel ديال الميليو 2. La continuité, la relation de continuité. و h معاش كتمشي مع e و e tangentiel ديال الميليو 1 égal à e tangentiel ديال الميليو 2. يعني هنايا continuité ديال لي composants tangentiels ديال لي champs magnétiques و لي champs électriques. هذا 1 ياك هذا 1 دونك هذا 1. بالنسبه ل 2 اللي هو هذا ديال لانديكسيون مانيتيك ولانديكسيون الكتريك كنلقاو الكومبوزون ديال دي بيربونديكولير ماشي طونجونسيال بيربونديكولير كيساوي لا نورمال نديرو نورمال دي نورمال ديال الميليو 1 كتساوي دي نورمال ديال الميليو 2 و دي شكون تمشي معاها بي نورمال 1 كتساوي بي نورمال ديال الميليو 2. هذه لا غولاسيون دو كونتينيتي اونتر دو ميليو. اجي لي هاد النورمال وهاد الطونجونسيال بارابور لما يعني طونجونسيال بارابور لا سيرفاس دو سيباراسيون والنورمال بارابور لما بارابور لا سيرفاس دو سيباراسيون. نرجعوا للشيما ديالنا اللي خدمنا عليها. لا سيرفاس دو سيباراسيون مناش كتكون؟ لا سيرفاس دو سيباراسيون كتكون اسمو اختارينا هذا الزيت اللي راه هابط يعني هو بيربونديكولير على لا سيرفاس دو سيباراسيون. لا سيرفاس دو سيباراسيون مناش كتكون؟ من او اكس ايغريك يعني الطونجونسيال ديالها هو او اكس و او ايغريك. النورمال ديالها هو الزيت. اون لا سيرفاس de séparation. On a la surface de séparation est formée par le plan, je connais le plan OXY. ياك متفقين معايا؟ et OZ, c'est la normale de cette surface. هادي متفقين معها. دونك شنو نمشيو للبارتي طونجونسيال h طونجونسيال بارابور لمن لا سيرفاس دو سيباراسيون h طونجونسيال تساوي h طونجونسيال 2 يعني شكون هما الطونجونسيال ديالها هما اللي كيفورميوها يعني اش اكس 1 كتساوي اش اكس 2 اش ايغريك 1 كتساوي اش ايغريك 2. هادو بالنسبه لو شون مانيتيك. بالنسبه لو شون الكتريك او اكس 1 كتساوي او اكس 2 او ايغريك 1 كتساوي او ايغريك 2. نمشيو للنورمال. النورمال على لا سيرفاس دو سيباراسيون اسمو هو الزيت يعني دي زيت 1 كتساوي دي زيت 2. بالنسبه للبي يعني بي زيت 1 كتساوي بي زيت 2. يعني دابخي هاد لو شيما اللي خدمنا بها. اجي لي بقات لي او زيت 1 كي دايره. واش او زيت 1 كتساوي او زيت 2؟ لا ما عنديش غولاسيون اللي عطيتكم. و اش زيت 1 و دي اكس 1 و دي ايغريك 1 كي نديرو نجبدوها. المهم عندنا دو غولاسيون اللي ذكرنا بهم في الاول. عندي دي ايكالا ايبسيلون فوا او وعندي بي ايكالا ني فوا اش يعني ني زيرو مادام راني خدام في دو ميليو ديليكتريك. يعني عندي دي زيت 1 شحال كتساوي؟ دي زيت 1 كتساوي لي إبسيلون 1 في أو زيت 1
و دي زد 2 دي زد 2 شحال كتساوي دابخي هاد لا غولاسيون؟ يعني إبسيلون 2 أو زد 2 وسمو لقينا دي زد 1 إيكال دي زد 2 دونك إبسيلون 1 أو زد 1 كتساوي إبسيلون 2 أو زد 2 دونك أو زد 1 شحال كتساوي؟ أو زد 1 كتساوي إبسيلون 1 إبسيلون 2 سور إبسيلون 1 في أو زد 2 متفقين معايا؟ دونك هاني خرجت أو إكس أو إيكغيك و أو زد. عاود نفس القضية، عاود نمشي إلا بغيت نخرج أش إيكغيك أش زد 1 أش زد 1 عندي بي زد 1 بي زد 1 كتساوي نو زيرو أش زد 1 و بي زد 2 بي زد 2 كتساوي نو زيرو أش زد 2 وعندي بي زد 1 كتساوي بي زد 1 بي زد 2 وعندي نو زيرو كتساوي نو زيرو، غادي نلقاو أش زد 1 إيكالا أش زد 2 وبقاو لي عاود هادو هما فينا هاهما فين بي إكس 1 وهكذا نطبقو غير هاد لي غولاسيون 2 ونخرجوهم غير بلا ما نطولو في الحساب وصافي. المهم هكا تمشي وهاني خرجت لي كومبوزو لي بقاو لي.